السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى تكونوا مزيانين وفي احسن الاحوال. هنايا كيف ما كتشوفوني كنصور لكم الكوزينه ديالي لاول مره. مهم، بغيت نشارك معكم واحد التعديلات عندي هنايا في لا كويزين ديالي. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. كنعتذر على الصوت ديالي لان شويه ضربني البرد. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هاد التعديلات هادو اللي درتهم مع حلول سيدنا رمضان. ان شاء الله عواشركم مبروكه، يدخل عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. وباش ما تمنيتو والله يجعلنا من الصيام ويا سيدي ربي لينا وجميع المسلمين فين ما كانوا، في الغربه او في المغرب او في دول اخرى. كنتمنى انه يدخل عليكم بالصحه والسلامه. عفوا. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا كلشي كيعاونني، بنتي ولدي كلشي كيعاونني هنايا. كنقشروا هاد البابيل هذا اللي دايرته انايا. حيت عندي سميتو رخام ابيض وقديم بزاف. وراكو عارفين هنايا المهم مولات الدار ما بغاتش دير تعديلات وهاتي. يعني بغيت نغير شويه من هاد الشيء من الكوزينه ديالي باش المهم انا هكا دايره. انا كنبغي كل مره ندير شي تغييرات. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا كيف ما كتشوفوا ولدي كيقشر، بنتي كتقشر، المهم كل شيء درنا الروينه البارح. ما تصوروش. كيف ما كتشوفوا غادي نقشروا هادشي كامل و وغادي ترجع الكويزين يعني جديده، كيف ما كنقولوا جديده وبمنظر واحد اخر. وما تزابيوش. المهم اللي ما مشتركش معايا في هذه القناه يشترك، هذا شرف ليا ولطف منكم وليس امرا. كيف ما كنديروا نتعاونوا مع بعضياتنا. وتحياتي لكل من دخل عندي، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هذا الشيء هذا اللي درتو. ما تزابيوش، كتبوا لي كومونتير. ودوك اللي كيبقاو يقولوا لي دوك التعليق ماشي تعليقات. انا دخلت لواحد الحفل مهم بنادم فاش كيطلع في كسميتو في قناه ديالو صافي كيقول انني انا كبرت. فهاد الشيء هذا انا ماشي من الطبع ديالي وما نبغيش يدخلوا عندي اللي دايرين بحال هكاك. يعني باش نجيو من الاخر. ما نبغيش انا اللي مكبر ولا ما كان علاش يدخل عندي، ما محتاجه علاش يدخل عندي. ديك البصمه ديالو غير خليها عنده، داك الاشتراك ديالو ما عندي ما ندير به. الله انا بسيطه والحمد لله. ما فإن الله لا يحب المتكبرين. وانا يا ما كنبغيش المتكبرين وما كنبغيش اللي يطلع يعني في القناه ديالو صافي راه تفعلات وهذه وهذه. يعني صافي انا ما غاديش نتبع دوك القنوات الصغار ولا ما غاديش نكون معاهم صافي. كيبقاو يقولوا شي كلمات زعما بانهم كاستهزاء بانني بحال مثلا انا بقيت كنشوفك في علانيتي وعلى كذا وهذاك الشيء راه كنعرفو انا من زمان. الا كنتي نتيا كتعرفيه ولا انا كنعرفو، راه كاين شي واحد اخرين اللي ما كيعرفوش لاننا دزنا من هذا الشيء هذا. لان دزت انا من هاد العواقب هادو. واي حاجه انا كنبغي يعني نشوف في القنوات اللي هما اقل مني. وحتى انا راه باقي ما درت حتى شي حاجه. يعني مهما طلعتي ومهما كبرتي في القناه ديالك كنطلب منكم تبقاو في صباغتكم كيف ما كنقولوا حنايا. وشكرا على حسن المتابعه. وكنتمنى انني يعني ما قلت شي كلام اللي هو كيجرح. انا قلت غير الصح. وانا هكا دايره، انا كنقولها فرونشمون، كنقول الهضره في الوجه. اللي يتقبلني وانا هكا مرحبا، اللي ما يتقبلنيش كيف ما قلت لكم يدي بصمتو ويمشي. هاد الشيء اللي غادي نقول لكم. تابعوني ومرحبا بكم والف مرحبا بكم معايا وفي القناه ديالي. انا راه بدلت كيف ما كتشوفوا، بدلت الفوتو ديال القناه ديالي. يعني ماشي تعديل اللي هو، ماشي شي تغيير اللي هو كتير بزاف. ورمضان مبارك سعيد ان شاء الله بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتو. وان شاء الله في رمضان مازال يكونوا انا غنبقى نشارك معكم الطبله ديالي كيف ما كانت، يعني ديال البسطاء وديال ولاد الشعب. كل نهار ورزقو، كل نهار واشنو كنطيبو، وكاين اللي داك الشيء وما واصلهش. يعني كنتمنى الاعتذار من كل وحده ومن كل واحد. نعتذروا منهم لان كاين اللي ديك الحريره وداك الشيء راه ما واصلهش. والحمد لله على كل حال. ونتمناو من الله يصاوب على كل شيء والله يرزق كل واحد
يا ربي امين. كيف ما كتشوفوا نرجعوا للموضوع ديالنا، شوفوا الفيديو ديالي، ونتمنى تعجبكم هاد هاد التغيير هذا اللي درتو، عفوا هاد التغيير اللي درتو في الكوزينه ديالي. وشكرا لكم بزاف.